السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا فيديو مهم جدا عن الباي. خليك معانا للآخر في عدة مراحل. تابع معانا للآخر عشان تعرف كل ما هو جديد. اشترك معانا وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد من قناة عالم جديد. شبكة باي الأسطورة أم الثورة الخفية، الحقيقة الكاملة عن المشروع الذي حير العالم. لسنوات كانت شبكة باي بتبني في الخفاء، لم يكن أحد يعرف ماذا يحضر وراء الكواليس، لكن شيئا كبيرا يحدث الآن. محفظتك الرقمية على وشك أن تحصل على ترقية غير مسبوقة، وشبكة باي في طليعة هذه الثورة الهادئة. السؤال الذي يخفيه الجميع: ما هو هذا الدور الجديد الذي تستعد له باي؟ وكيف سيؤثر على عالمك الرقمي وربما على جيبك انت شخصيا؟ في هذا التحقيق سنفك الغموض حول أكبر مشروع غامض في عالم المال الجديد، مشروع تعدين في ملايين الهواتف يوميا. بين الحلم والمؤامرة، بين الوعد والواقع، تبدأ القصة بدأت سنة 2019 على يد مجموعة من أساتذة جامعة ستانفورد. كان هدفهم واضحا: كسر الاحتكار التعدين وجعل العملات الرقمية في متناول الجميع، حتى من خلال هاتف بسيط، تطبيق صغير تضغط فيه زر مرة واحدة يوميا كل 24 ساعة، ويبدأ يعد لك باي كأنك جزء من شبكة عالمية. ملايين الناس صدقوا الفكرة لأنها كانت مختلفة، لا أجهزة، لا كهرباء، ولا مصاريف. انتشرت العدوى من آسيا إلى أفريقيا، ومن مصر إلى أمريكا اللاتينية. أكثر من 65 مليون مستخدم بدأوا يكرروا نفس الطقوس اليومية: ضغطة زر وانتظار الحلم. لكن كل حلم كبير وراه سؤال أكبر: هل هذه الثورة الرقمية حقيقية أم مجرد وهم جماعي منظم؟ عشان نعرف الحقيقة دي لازم ننزل من النظرية إلى الواقع، نشوف مين استخدم باي فعلا ومين لسه بيحلم بيها. تايلاند مثلا، في تايلاند ظهرت مجتمعات حقيقية بتتعامل بالعملة، أسواق إلكترونية كاملة بتبيع ملابس وأجهزة وحتى وجبات طعام مقابل باي. الناس هناك فعلا بدأت تشتري وتبيع من غير دولار واحد حقيقي. كل التعامل بيتم داخل شبكة باي نفسها. في نيجيريا أقيمت فعاليات اسمها سوق باي ليومين، شارك فيها مئات التجار. الناس تبادلت منتجات حقيقية، أكل وأدوات منزلية وملابس مقابل باي. ده مش إعلان، ده حدث موثق حصل بالفعل في سنة 24. وفي الفلبين أطلق مجتمع باي، مشروع نمط حياة باي اللي بيربط التجار بالمشترين مباشر داخل تطبيق المتصفح الخاص بالشبكة. يعني الاقتصاد بدأ فعلا يتحرك حتى لو بشكل بسيط. مصر والعالم العربي، وعندنا في مصر وبعض الدول العربية بدأت مجموعات صغيرة تبيع خدمات تصميم أو كتاب أو تصويت، ويقبلوا باي بطريقة دفع تجريبية. الناس بدأت تختبر فكرة اقتصاد باي فعليا على أرض الواقع. لكن رغم كل ده، في جدار لسه ما اتكسرش، الجدار اللي بيفصل الشبكة المغلقة عن العالم الحقيقي. كل ده دلوقتي ما تقدرش تبيع باي في البورصات ولا تحولها لأي عملة أخرى. السبب: الفريق بيقول إنهم بيبنوا نظام تحقق ضخم لهوية المستخدمين علشان يمنعوا التزوير والاختراق، ويضمنوا إن كل حساب فعلا يخص إنسان حقيقي. أكتر من عشرات الملايين مستخدم خلصوا التحقق من الهوية بالفعل، وده رقم ضخم جدا في عالم البلوكتشين. بس الانتظار طال، والمجتمع بدأ ينقسم بين مؤمن ومشكك، واللي شايف ان التأخير بيساوي فشل، واللي شايفه بيساوي بناء صبور قبل الانطلاق الكبير. بين الجدار المغلق والأمل المفتوح تتحرك شبكة باي في صمت. الناس فاكرة ان كل ما تضغط اكثر تكسب اكثر، لكن الحقيقة ان القيمة مش في التعدين، القيمة في حركة الاقتصاد اللي بتتولد واللي هتتولد لما الناس تبيع وتشتري بباي. العملة دي هتكون لها قيمة حقيقية
بس لما تبدأ تتحرك في السوق، وده اللي بدأ يظهر في أسواق تجريبية للباي اللي فيها آلاف المنتجات والعروض. في نيجيريا وتايلاند والفلبين بدأت مجتمعات باي تعمل أسواقها الخاصة وتتعامل بالعملة كأنها حقيقية تماما. اللي بيبيع وجبات واللي بيصمم واللي بيصلح موبايلات وبيستلم باي بدل الفلوس. يعني القيمة مش رقم على الشاشة، القيمة بتساوي استخدام حقيقي. طبعا كل مشروع غامض بيولد شكوك، ناس بتقول مفيش بلوكتشين أصلا، وناس تانية بتقول الموضوع مؤامرة لجمع بيانات المستخدمين، وفي ناس شايفة إنها فعلا ثورة مالية بتمشي بخطى بطيئة لكنها ثابتة. لكن الحقيقة البسيطة إن لو باي كانت خدعة كانت انتهت من زمان. 6 سنوات والمشروع لسه قايم والتطبيق لسه شغال والمجتمع بيزيد كل يوم. ده مش شكل مشروع وهمي، ده شكل كيان لسه بيحاول يثبت نفسه وسط ضجيج العالم. بين نظرية المؤامرات وحلم التغيير بتتمسك باي بخيط رفيع من الثقة. الكل دلوقتي منتظر اللحظة اللي يسموها الفتح الكبير للشبكة، اللحظة اللي تخرج فيها باي إلى العالم وتبدأ تتداول رسميا في البورصات. لو حصل ده هيبقى عندنا تجربة فريدة، عملة ولدت من ملايين المستخدمين قبل ما تولد من السوق. لكن لو التأجيل استمر الثقة ممكن تنهار حتى لو التقنية مثالية. الناس عايزة تشوف النتيجة مش عايزة وعود. ال6 أشهر القادمة قد تكون لحظة الفاصل، إما أن تولد الثورة أو تنتهي الأسطورة. الخاتمة بعد كل اللي شفناه، شبكة باي مش أسطورة خالصة ولا حقيقية مكتملة، هي مشروع بيتكون في الظل بين الحلم والتطبيق وبين الناس والبلوكتشين. لكن المؤكد إن في حركة حقيقية، ناس بتبيع وناس بتشتري وناس شايفة المستقبل بيتغير قدامها ببطء. ربما المؤامرات الحقيقية مش في شبكة باي بل في العالم اللي بتخاف من الفكرة إن القوة تنتقل من البنوك إلى الناس. شبكة باي ليست خرافة وليست معجزة، هي تجربة، ومن يجرب قد يصنع التاريخ.